أقول فيها: أنا أبدأ بذكر الله المستعاني، إله بفضله جمعت المعاني ورتبتها يوم ديني دعاني. ومن يذكر الله تار البيض فاله، إله جميع الملاير تجونه، يخافون بطشه ويرجون عونه، وفي كل حالاتهم يطلبونه، ولا خاب منه رجاه شكاله. فله رافعين أكف الضراعة، وله خاشعين بذل وطاعة، وله ذاكرين على كل ساعة، إله كريم عظيم جلاله. فسبحانه المطلع بالسرائر، إله الرزق كل عبد وطاير، لمن تاب يغفر جميع الكبائر، جعل جنة الخلد طيب النزالة. ومن بعد ذاك من بعض قافي، فهذا الزمن بان فيه اختلافي، فيا كل حر لبيب سنافي، تعلم تراها تضر الجهالة. سلامتكم. هذه اللي يحفظها من القصيدة. تلوموني تلوموني أنتم تلوموني. الله يعطيك العافية.